اللهم إنهم آذوا عبادك المؤمنين، اللهم إنهم آذوا عبادك المؤمنين واعتدوا على المصلين، اللهم زلزلهم ودمرهم، اللهم زلزلهم ودمرهم. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم لا ترفع لهم في الأقصى راية، اللهم لا ترفع لهم في القدس راية، اللهم لا ترفع لهم في فلسطين راية، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة يا رب العالمين. اللهم اجعل أهل فلسطين والمسلمين في كل مكان في ضمانك وأمانك وإحسانك يا أرحم